السلام عليكم. في الحصة الثانية من ال chapitre ديال la régulation économique par le marché. Le producteur adopte un comportement rationnel dont l'objectif principal est la maximisation du profit. Donc, بالنسبة la microéconomie ولا la théorie néoclassique, le producteur ولا les agents économiques en général sont des agents rationnels. Donc, كل واحد كيبحث على المصلحة ديالو. إذن pour atteindre cet objectif, le producteur doit déterminer la quantité optimale à produire. Donc باش نحققوا la maximisation ديال ال profit خاصنا نعرفوا la quantité optimale، خاصنا نعرفوا ديك la quantité اللي كتحقق لنا داك ال maximisation du profit. Donc غادي نستخدموا des fonctions fondamentales خاصين بال producteur. اذا اول fonction غنشوفو هما les fonctions ديال les coûts de production. Donc عندنا ال coût total اللي هو ال coût fixe plus coût variable، وال coût fixe اللي هو indépendant du niveau de production، يعني بحال ال loyer، بحال les machines. Pour ال coût variable راه كيكون متعلق ب la quantité produite، يعني بحال ال matière première، l'énergie. اذا كل ما يتعلق بشي حاجه ب la production. ثم كنشوفو ال coût moyen. ال coût moyen هو اللي كنقسمو داك ال coût total على la quantité produite. ثم عندنا ال coût marginal اللي هو ال variation ديال ال coût total par rapport ال variation ديال la quantité، باش كنعرف شحال le coût ديال chaque unité supplémentaire. شحال ما زيدت كنعرف شحال ال coût ديال داك l'unité. Les recettes de production، عندنا بالنسبه لل recettes totales هي l'ensemble ديال les revenus باش كنبيعو واحد la quantité. اذا la quantité كنضربوها في ال prix باش بعنا. ثم عندنا ال recette moyenne هو ال revenu par unité vendue، ça veut dire كنقسمو داك ال recette totale على la quantité باش كنلقاو بشحال بعنا مثلا كل unité، ولا شحال دخلنا من كل unité. ثم ال recette marginale اللي هو ال revenu supplémentaire obtenu en vendant une unité de plus، بمعنى شحال غادي تدخل الى بعتي مثلا واحد ال quantité زياده، واللي هي ال variation ديال recette totale على ال variation ديال la quantité. ثم غادي نزيدو هنايا بالنسبه لل profit اللي هو اخر حاجه. بالنسبه لل profit راه هي ال recette totale كنحيدو منها ال coût total. Donc équilibre producteur ولا الحاله اللي كيوقع فيها la maximisation du profit. Donc عندنا غنرسو deux régimes. غنشوفو الريجيم الاول ديال la concurrence pure et parfaite. Donc فوقاش كيوقع la maximisation ديال le profit بالنسبه لل producteur؟ فمثلا اذا كان عندك حنا غندرسو هاد le cas دابا، ناخدو هاد le cas اللي عندنا دابا غندرسوها. فعندك مثلا le coût total وعندك la quantité commercialisée، يعني quantité produite. اذا باش نعرف انا le coût moyen اللي هو هذا، شنو كنشد؟ كنشد هاد 2000 ونقسمها على 50، la quantité produite، وكتعطيني هنايا 40. اذا le coût moyen يعني التكلفة ديال chaque unité ولا chaque produit هي 40 درهم، يعني بالدرهم. Donc انايا عندي العملية يعني درتها sur l'Excel، شديت يعني هذا ديال le coût total بالزرق وقسمتو على هذا بالحمر اللي هو la quantité produite. إذا هنا هاد le coût total اولا هاد، désolé، هاد le coût moyen شنو الدور ديالو؟ شنو الهدف منه؟ Permet de comparer le coût par unité à différents niveaux de production. يعني كل مرة غادي غنتج واحد البضاعة ونشوف، فغادي نبقى نقسم ونقارن، ندير واحد la comparaison. دابا هنايا عندي في هاد l'exemple هذا، كما كنشوف كل مرة كنتج وكنقسم ها le coût total هذا هو. مقسوم على هاد كل مرة، وكتعطيني هنايا 40، هنايا 32، يعني كنقارن. اذا هنا الا جينا نشوفو، ممكن الاختلاف نسبوه la quantité produite. وعلاش داك la quantité produite مثلا كل مرة كتختلف le coût moyen ديالها؟ اذا هنا نقدر نلقى السبب. كذلك نحتاجو هاد le coût moyen sert à déterminer، وهنايا هذا هو المهم بالنسبة لينا، sert à déterminer le seuil de rentabilité lorsqu'on le compare au prix de vente. إذا هنا عندنا واحد القضية، وهو أن هذاك le coût moyen اللي كنشدوه باش كنشوفو le seuil ديال la rentabilité، فوقاش مثلا غنبداو نربحو، فوقاش غنبداو نخسرو، فوقاش كتنقص ولا كتزيد la rentabilité. اذا بالنسبه لينا هنايا عندنا le coût moyen كما كنشوفو هو هذا. وهنا في التمرين راه عاطينا ان le coût اولا le prix fixe، désolé، باش كيتباع، يعني le prix de marché هو 40 درهم. اذا كنبداو نقارنو وكنشوفو بالنسبة لل seuil de la rentabilité اللي هو هنايا ال profit، ها هو. وكنبداو نقارنو حتى نرجعو على التمرين بالتفصيل وغادي نروح كنبداو نشوفو. اذا كنشوفو 40 مع 40 عندنا zéro profit، 32 le coût، عندنا 40 كيتباع، يعني ها حنا بدينا، ها بدات la rentabilité، ها بدات la rentabilité. اذا كل ما، شنو الملاحظه اللي كتلاحظوا هنايا؟ كل ما كان le coût moyen قل من le prix ديال le marché، بطبيعه الحال راه غادي تكون عندك واحد la rentabilité، غيكون عندك واحد ال profit positif. يعني كل ما كان CM، يعني le coût moyen، inférieur au prix du marché، كل ما كتكون عندك بطبيعة الحال la rentabilité. ثم واحد الملاحظة واحدة أخرى، هو أن هاد le coût moyen كيساعدنا أننا نعرفو واش كنحققو واحد ما يسمى ب l'économie d'échelle، يعني كل ما زدنا في الإنتاج كنشوفو واش داك le coût moyen كينقص ولا كيزيد. واش فهمنا؟ بحال دابا هنايا نتجنا 50، إذا هنايا نتجنا 50 وهنايا 100. وشوف هنايا ال coût total، هذا هنايا 2000 وهنايا 3200. ولكن ملي كنجيو نشوفو le coût moyen، كنلقاو ان le coût moyen في هاد الحالة قل من le coût moyen في هاد الحالة هادي، يعني كاين واحد la rentabilité اولا كاين واحد l'économie d'échelle. يعني كاين واحد les économies d'échelle، يعني كتنقص عليك التكلفة كل ما مثلا رفعتي من الطاقة الإنتاجية. مثلا هنايا نزيدو نكملو، 150 نزلات ل26، إذا من 32 في 100 في 150 نزلت 26، 200 نزلات ل26 كذلك، 250 زاد شوية 27، 300 بدات كت. ندوزو la formule deux او la deuxième formule اللي هو le coût او la fonction اللي هو le coût marginal. ما معنى ال coût marginal؟ وهو اول حاجه بعدا الطريقه الحساب ديالو كما كتشوفوا هنا هو ال variation. يعني جينا لهاد le cas هادي، ها هو le coût marginal. شنو كندير؟ كنشد هاد ديال le coût total 3200 ونقص منها 2000، ونقسمها، النتيجة ديال هاد الفرق هذا كنقسمو على النتيجة ديال هاد الفرق هذا، 100 ناقص 50، وكنلقى 24. إذا هذه هي العملية بالنسبة لينا في هذه الحالة هذه، فهو ال variation ديال le coût par rapport la quantité produite، يعني هو يعني ال coût marginal هو la variation ديال le coût par rapport à la quantité produite. هاد le coût marginal علاش كنحسبوه مثلا؟ شنو كيصلح لنا؟ اولا كتعرف بعدا اول حاجه le coût marginal est le coût supplémentaire engendré par la production d'une unité de plus. يعني شحال، شنو هي التكلفة ديال هذيك آخر قطعة تزادت. هذا هو المعنى ديال ديك آخر قطعة تزادت، أو داك آخر produit تزيد، أو unité زيدتيها، شحال الثمن ديالها. مثلا إلا جينا نشدو مثال، مثلا مثلا هنا إلى نتجنا مثلا 4 unités، 4 unités، عندي 4 unités من واحد ال produit مثلا، الثمن ديالهم، او ماشي الثمن، désolé، التكلفة ديالهم، يعني le coût باش نتجنا هما 200، مثلا 200 درهم، 200 درهم. التكلفة ديال خمسة les unités، التكلفة ديال le coût ديال خمسة les unités، ديال خمسة les unités مثلا هي غتكون 230. إذا هنايا 230. إذا الطريقة باش حسبنا le coût marginal غنديرها هنايا. إذا شنو غادي ندير؟ غادي نشد la quantité اللي عندي، ندير égal، نكبر هاد ال إذا عندي خمسة، أو لا، désolé، le coût بعدا 300 أو 230 ناقص 230 ناقص 200. مقسومة على 5 ناقص 4 هي 1 بطبيعة الحال. بلا ما نديرها هنايا، désolé، نسيت ندير تساوي 30. إذا le coût marginal في هذه الحالة هو 30، يعني داك l'unité، الوحدة اللي زيدتها، شحال الاخر ديالها؟ هو 30. فهمنا؟ هو 30. إذا هذا هو معنى le coût marginal. نهضرو على le rôle ديال هاد le coût marginal، فاش كنخدموه. اذا indique le coût قلنا de la dernière unité produite اللي هو 30، في هاد الحال 30 درهم. اذا شنو كنستافدو منو هاد le coût marginal؟ Sert à décider s'il vaut la peine de produire plus ou non. اذا كنخدمو واش مزيان اننا نستمروا في الانتاج او لا لا نحبسو. لان علاش؟ لان غادي نقارنو داك le coût marginal مع le coût moyen، وغنشوفو واش هاد le coût marginal كبر ولا صغر. Donc si او لا غنقارنوه مع le prix، يعني اما نقارنوه مع le coût moyen ولا نقارنوه مباشرة مع le coût، لان قلنا le coût moyen خاصو دائما يكون صغير من le prix. اذا اما نقارنوه مباشرة مع le prix ولا نقارنوه مع le coût moyen. اذا si le coût marginal صغر من، inférieur au prix de vente، ف produire plus augmente le profit. يعني الا كان CM، ال coût marginal، صغار من ال prix، راه مزيان نستمرو. المهم غادي يكون. حنا ما نقولوش la rentabilité غادي تطلع او le profit غيطلع، ولكن غيبقى دائما positif. دابا هنا خصنا يعني نلاحظوا هاد القضيه، غيبقى دائما positif. Mais الا كان le coût marginal كي كبر من le prix، ففي هاد الحاله il vaut mieux s'arrêter. اذا في هاد الحاله ما كاينش la rentabilité، بالعكس هنا كاين الخساره، اذا خصنا نحبسو هنا. هاد الجرافيك هذا كيعطينا العلاقه ما بين le coût marginal و le coût moyen. Donc غادي من خلال هاد المبيان غادي ناخذ quand le coût marginal est inférieur au coût moyen. اذا كنشوفو ها هو بال orange هو le coût marginal وبالزرق bleu هو le coût moyen. اذا هنايا كما كنشوفو le coût marginal دائما كيكون صغر من ال coût moyen، من الافضل كيكون صغر من ال coût moyen باش كتكون la rentabilité كبيره. اذا الا كان le coût marginal صغر من ال coût moyen، inférieur au coût moyen، produire plus fait baisser le coût moyen. ها هذه علاقة ما عندهاش، هذه إشارة هنايا هي كتحيلنا، كتعطينا واحد الفكرة على أن كاين واحد la rentabilité، ولكن هنايا عندها علاقة بأن داك le coût moyen كيزيد ينقص. هنايا في هاد le cas هانتوما غتلاحظوا واحد القضية هنا، le coût marginal ها هو صغر من الاخر، عندنا 24، 32، صغر من ال coût moyen، 16، 26، 24، 26. شنو كنلاحظو هنايا؟ ولا le coût marginal كبر من ال coût moyen، ولكن راه مازال le coût marginal مازال صغر من ال prix، يعني مازال كاين واحد la rentabilité، مازال كاين le profit. ولكن شنو كنلاحظو؟ كنلاحظو ان داك le profit من بعد راه غيبدا ينقص، ها 44، 30، ولكن هنايا حيت داز le prix، هنايا داز le prix. ولكن الا مثلا كان نقولو 36 وهذا باقي 27، مثلا 36، 37، المهم مازال صغر من le prix fixe، فغتبدا تنقص. غنبقى نلاحظو ان la rentabilité غتبدا تنقص، en général غتبدا تنقص، لان ها هو 44 كبر من 30، و30 راه صغر من le prix fixe اللي هو 40، يعني كاينه la rentabilité ولكن بدات كتنقص. ثم quand le coût marginal est supérieur au coût moyen، ها هو هنايا شوف هاد l'orange، ها هو هذا ولا كبر من le coût moyen. شو كنلاحظوا؟ ان حتى le coût moyen بدا كيطلع. Donc produire plus fait augmenter le coût moyen، كل ما نتجنا كل ما le coût moyen كيطلع. وهنايا الا جينا نلاحظوها في الجدول راه كاينه. اذا ها le coût marginal، كل ما كيطلع le coût marginal شو كنلاحظوا؟ حتى le coût moyen كيطلع، يعني راه باينة 32، 44، كيولي 27، 30، 60، 34، يعني كل ما طلع le coût marginal كل ما كيطلع le coût moyen. اذا في هاد الحالة خصنا ننتبهو. الحالة الثالثة quand le coût marginal est égal au coût moyen. اذا ملي كيتساوى، انا ما عنديش الحالة ديال التساوي، ولكن راه ممكن مثلا في واحد la quantité ممكن يتساوى le coût marginal مع le coût moyen. اذا في هاد الحالة هادي فوقاش كيتساوى؟ شوف كنلاحظو هنايا في la courbe، غادي نلاحظو هنايا في la courbe فوقاش كيتساوى. شوف معايا فوقاش كيتساوى. كيتساوى في ادنى حالة ديال le coût moyen، يعني كيوصل le coût moyen ادنى حالة ممكن يوصل لها، تماك فين كيتساوى le coût marginal مع le coût moyen. Quand le coût marginal est égal au coût moyen، le coût moyen est au minimum de sa courbe. شتي ادنى قيمة، هاي ادنى قيمة كيبدا يطلع، صافي. اذا وصلنا في هذه الحالة ممكن نهضروا على l'optimal او لا ان la production راها optimale في هذه الحالة. اذا غادي ندوزو les autres formules اللي باقيين. Recette totale، اذا هادي بلا ما نكثرو فيها الهضره، هادي recette totale هي ال prix اللي عندك. كضربو في la quantité. يعني ها هو ال prix، هذا هو 40، غضربو كل مرة تضربو في la quantité باش تحصل على la recette totale. مثلا هنايا 2000، راه 2000 ضربت 50، 50 ضربتها في 40 باش عطاتني 2000. عاوتاني 100 ضربتها في 40 باش عطاتني 4000. كل مرة غتبقى تضرب هكذا. ندوزو غير باش تفهمو شنو هي la recette totale. هي داك ال revenu، هو داك ال revenu اللي كيدخل لك. يعني انت ما حنا ما كنهضروش على ال profit، كنهضرو على ال revenu، يعني ال ressource اللي كيدخل لك. ثم غادي نشوفو ال recette moyenne و ال recette marginale. اذا c'est quoi ال recette moyenne؟ اول حاجه كيفاش كنحسبوها؟ كنشدو la recette totale كل chaque fois وكنقسموها على quantité. مثلا 2000 غنقسموها على 50، 4000 غنقسم 4000 غنقسموها على 100 وتعطينا ال recette moyenne. اذا الى لاحظتو هنايا في الجدول، لاحظتو في الجدول ان ال recette moyenne كل مرة كتساوي داك الا بغينا نقولو داك ال revenu unitaire. يعني ملي كتجي انت تبيع مثلا شي حاجة، شنو كنلاحظو؟ كنلاحظو انها كتساوي le prix. يعني كنهضرو على ال CPP، راه بمعنى راه عندك، يعني في هذه الحالة راه عندنا ال CPP، راه عندنا le modèle ديال concurrence pure et parfaite. داكشي علاش la recette moyenne خرجت لنا كتساوي le prix. صافي. اذا ملاحظه هنايا نزيدو interpréter في هذه الحاله هذه: la recette moyenne est utile pour savoir combien rapporte en moyenne chaque unité produite et vendue. شحال كتدخل لك، هذا هو، شحال كتدخل لك كل unité. نعم، غنمشيو لل recette marginale. ال recette marginale ها هي، راه نفس طريقة الحساب، هو غير هو هنايا كنخدمو ال recette totale، ما كنخدموش le coût total. لان هو la variation ديال ال recette totale على la variation ديال par rapport la variation ديال la quantité. واحد الملاحظة، وهو انني كتكون مثلا دابا هنايا الا جينا نشوفو بالنسبة ل في غير باش نفهمو، بالنسبة لل CPP راه دائما on suppose que ال recette moyenne راه كتساوي ال recette marginale كتساوي le prix. donc هادي خدوها. نشوفو حتى لهنا غنكونو كملنا ال cours ديالنا، la régulation par le marché، يعني هاد ال chapitre هادي. وبالنسبة le cas ديال ال monopole هي اللي بقات لنا، راه غادي نديرها في واحد l'exercice، يعني حتى تشوفوها في واحد l'exercice ان شاء الله، يعني بلا ما نديرها في ال cours هنايا، لان حتى هي تخدم بنفس الطريقه. Donc من الافضل نديرها في واحد l'exercice باش تفهموا ان شاء الله. حتى الحصه الجايه، السلام عليكم.